السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندي طريقة تحبيس شبج، هواي جماعة طلبوها من عندي. أنا لأن نظري ضعيف أخلي وصلة على رجلي حتى أشوف الغزل، لأن الغزل ناعم ونظارة ألبس يلا أقدر أشتغل. فعمرنا تجاوز 56 سنة أو 57 سنة، فنظر ضعف. أول خطوة تفرغ الحبل أو الغزل بهذا الحبل، هذا الحبل الأزرق، هذا الحبل الأزرق، هذا اسمه حبل كبوبة. فتشده بصورة صحيحة عليه وتفرغ الغزل كله عليه، الربطة يعني من تجيبها تفرغها كلها عليه. إذا شادها شادة صحيحة ما يتشلب الغزل بها، يطب كله، يطب بكل سهولة يتداور. هسه داورنا الغزل كله، نعطيها شوية مجال للحبل ونثبت الغزل. هاي عند القدرة، القدرة هاي 50 سنتيمتر يعني نص متر، خططها وقدامي كلها شغلة على القدرة، مو شو ما كان تقدير أو شامي عام نقول عليه. صراحة شد الغزل من أول مكان. أخوان هاي تفيدكم هاي طريقتي، خاصة اللي ما يعرف يحبس شبك أو أول مرة، يعني أحسن ما تخسر. يو تشتري من واحد محبس وجاهز وتنصبه وما يطلع لك تمام، مزورق يطلع مزونق مزورق، يعني الشغلة مو صحيح. بس هذا شغلي يختلف، أنا طبعا شغلي على حساب الفوق والجوا أحسبه عين عين، صحيح هو ياخذ وقت هواي بس الشغل راح يصير مضبوط 100%. وهواي جماعة أخذوا من عندي شباك، اشتروا من عندي، الله شاهد كلهم راضين علي، الحمد لله والشكر. هسه هاي عندي ذرعة 50 سنتيمتر أخلي بيها 30 عين، 30 أشدها. فأنا شو أسوي؟ أول مرة أدفع الغزل، أوزعه على الحبل، أوزع لي بمسافة، وبعدين أرجع أحسب. اللي يريد شبك، إذا واحد ما له خلق يحبس شبك، أنا مستعد كل أنواع الشباك من الدودي لحد الأكبار. هسه هذا الشبك سياسي، أنا أريده سياسي إلي، طبعا هو خيط 11. اكو جماعة ما يستعملون السياسي خيط 11 لأن ناعم، بس هو صايود ما يعرفون قيمته. أنا مرة واحد طلب من عندي شبك سياسي وديت له شبك رفضه ما استلمه مثل هذا. يابا ليش؟ قال والله الخيط ناعم مالته. الخيط ناعم احسن لك صايود، صحيح هو عمره قصير بس هو يمكن بذبه واحدة ما شاء الله يصير خير من الله. فأنا جربته والله، سويت واحد خيط 15 مثل هذا، يعني اباوع لها قبل يومين ثلاثة، يعني السمكة تضرب بي وترجع، اكثر السمكات ما يطبل بي. الخشنيه اباوع لها على الضوء بال light تشرد من عنده ما يلزمها. سويت واحد مثل هذا امس طلعت بي ما شاء الله خير من الله، نوب خشنيه double، يعني حتى الصغيرة يصيدها، كبيرة يصيدها وهي العين صغيرة. هسه احسب، شوفوا هسه راح احسب 30 عين. طبعا كل شيء بس من بداية لنهاية على هاي الطريقة احسب حسابه. هسه حسبت 30 عين، اخلي 29 يلعبن وال30 اشدها. هسه هذا القدار اخلي بيه عايز، اكيد هو واضح قدامكم، مليم واحد، مليم الفوق، بس الجوا لا ما اخليه عايز الجوا، حتى لو ازوده سنتيم هم ما يضر، حتى يصير التر الجواني اطول من هذا، وهاي كل زينة احسن شي، بس ما يزونق ويذب روحه. جماعة هواي يسألون تعال دلينا بمكانك، يا أخي أنت روح دور، يعني بشرفكم أكو واحد يدل على باب رزقه، يعني أنا في يوم دليت واحد والله خلى شباشته منصوبة أسبوع ماشي لحن، يابا تعال دنصب يا معود، تاليها إلا أنا شلعتني بيدي قدامه، قلت له ممنوع بعد تنصب يوم واحد ثاني يوم مش لحن، خو ما تقطع رزقي، أنا سويت عليك فضل. هذا توبني من كل واحد. واكيد هسه هو يتابعني ويشوفني. اخوان كلها على حساب، اي واحد يريد شبك يتواصل وياي وانا بالخدمة. ورقم تليفوني تعرفونه، او تترك لي بتعليق ماكو مشكلة، تعليق. هذا الفوق والجوا نفس الطريقة، كله فوق وجوا نفس الطريقة، كله بالحساب. يعني انا ياخذ من عندي كل شوية وقت. هذا الغزل احسن نوعية عندي، هذا الغزل علامة الباخرة. هاي الربطه مالتها يبيعوها ب 12 وب 15، وذن العاديات ب9 وب8. اكو نوعية غير انها بعد ارخص الصيني، بس هو هذا احسن نوعية، هذا علامة الباخرة.